مرحبا، اسمي نور، أنا جاي من السويد. سمعت عن ماجيكا كلينيك من أصدقائي عملوا عملية هون، فحبيت أجري التجربة. فكانت العملية جدا مريحة وحبيت المكان كتير. بالنسبة لي كشخص حبيت الاهتمام بالتفاصيل الصغيرة، لأنه ممكن هي تحدث فرق كتير كبير بموضوع الشعر اللي المهتم. يعني بنصح الكل إنه يعمل العملية بماجيكا كلينيك إذا مهتم بزراعة الشعر. وشكرا ماجيكا كلينيك.